السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع حمى البحر الأبيض المتوسط. الحمى دي بتيجي عند شعوب البحر الأبيض المتوسط، يعني الجماعة الإيطاليين، الجماعة اليونانيين، الأتراك، اليهود، العرب. المنطقة دهيت هي المعنية بالإصابة بحمى البحر الأبيض المتوسط. عادة ما بنشوفش المرض دوت في أوروبا، المناطق البعيدة عن البحر الأبيض المتوسط، أو في الدول الأمريكية ما بنشوفش المرض ده، نادر خالص خالص خالص. طيب بالنسبة، عرفنا المكان بتاعها. طيب بالنسبة لعدد الحالات، حوالي واحد لكل 200 شخص بتجيله الحالة دي. المرض ده بيجي في سن من 5 سنين ل15 سنة، لكن ممكن يجي قبل كده وممكن يجي بعد كده. لكن في معظم الأحوال عادة المرض ده بنعرفه في الناس اللي هم أقل من 15 سنة. بيبان الأعراض بتاعته. طيب المرض ده أساسا جيني، يعني وراثي، يعني بيتوارث من الآباء للأجداد، لكن الصفة بتاعته صفة متنحية، وبالتالي هو ما بيظهرش في كل الأجيال. وبالتالي في بعض الأحيان نلاقي الأولاد عندهم، لكن الآباء والجدود مش موجود عندهم المرض، لأن هو صفة متنحية. الكروموسوم اللي هو أساسا بيكون موجود عليه الجين، الجين ده اسمه MEFV. ال MEFV ده بيحصل له تحور، وبالتالي بيحصل فيه طفرة جينية في الجين ده. الجين ده لما بيحصل له طفرة جينية، المفروض ان هو بينتج مادة بروتينية اسمها بايرين. المادة دي بتتحكم في الالتهاب. مع الأسف الشديد لما بيحصل الطفرة الجينية دي، الالتهاب بيبقى خارج عن السيطرة، لأن المادة اللي هي اسمها البايرين البروتينية دي بيبقى فيها عيب، وبالتالي بيحصل الأعراض الالتهابية. بتحصل فينا الأعراض الالتهابية دي. الأعراض الالتهابية دي بتحصل في الغشاء البطني اللي احنا بنسميه البريتون، وفي الغشاء الصدري اللي هو بيغطي الرئة اللي هو الغشاء البلوري، وفي الغشاء اللي بيغطي المفاصل اللي هو السينوفيال ممبرين، وايضا بيحصل برضك في غشاء القلب اللي هو الغشاء الطاموري، وبعض الاحيان بيحصل في الغشاء المغطي للخصيتين اللي هي تيونيكا فاجيناليس. اذا هو بيصيب الانسجه بالتهاب. الالتهاب دهوت زي ما اتفقنا، المادة اللي هي اسمها بايرين بتبقى مادة فيها عيب، وبالتالي بيحصل نوع من انواع الالتهابات، بتيجي على هيئة نوبات. اهم شيء في المرض عشان نقدر نشخصه هو الالتهاب المتكرر، او المريض ده بيحصل له آلام في البطن. في 95% بيحصل آلام في البطن، وبتحصل سخونية. النوبات دي بتتكرر من آن لآخر، ممكن تيجي بعد ساعات، ممكن تيجي بعد أيام. المهم إن هي بيحصل لها نوع من أنواع التكرار. المريض ده ممكن برضك يجيله آلام في الصدر، ممكن يجيله آلام في المفاصل، وزي ما اتفقنا ممكن يجيله آلام في القلب، أو ممكن يجيله آلام في الخصيتين. المريض ده في بعض الأحيان بيحصل له خمول في الغدة الدرقية. في بعض الأحيان بيحصل له التهاب في الأغشية السحائية، لأنها برضك بتغطي المخ. المريض ده مهم جدا إن احنا نشخصه مبكر. ليه التشخيص المبكر مفيد؟ لأن المريض ده عادة بيعمل عمليات جراحية بدون داعي. احنا ما بنقدرش نفرق كويس ما بين الالتهاب الشديد اللي بيحصل في البطن من الالتهاب البريتوني البكتيري، والالتهاب البريتوني اللي هو بتاع حمى البحر الابيض المتوسط. وبالتالي بنلاقي المريض ده عمل عملية زايدة، او عمل عملية مرارة، او عمل عملية استكشاف. طيب بالنسبة للمريض ده
مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين. احنا طبعا لما بنشك في الحالة بنسأل عن التاريخ المرضي للعيلة، ده بيسهل لي كتير. وطبعا زي ما اتفقنا ان هو مش لازم يكون في الآباء، ممكن يكون في الجدود، لان احنا عرفنا ان الصفة الجينية دي هي بتنتقل بطريقة متنحية، وبالتالي هي ما بتظهرش في كل الأجيال. طيب بالنسبة المريض ده هو احنا بنديله علاج اسمه كولشيسين. الكولشيسين ده ليه أهمية. ايه أهميته؟ ان لازم المريض ياخده على طول العمر، لان المريض ده معرض لمضاعفات، اللي هو مرض التشمع. ومرض التشمع ده من ضمن المضاعفات اللي بتؤدي إلى فشل كلوي، وبالتالي المريض ده لازم ياخد الجرعة بتاعته بطريقة يومية. مع الأسف المرض ده ما بيخفش، ولكن زي ما اتفقنا هو بيجي في نوبات. النوبات دي ساعات تطول أيام، ساعات وساعات. المريض ده تختفي الأعراض ويخش في مرحلة سكون لشهور أو لسنين. وطبعا دي أهمية مادة الكولشيسين. الكولشيسين بتساعدني في إن هي تقلل لي حدة الألم وتقلل لي عدد النوبات، بالإضافة إن هي بتمنع المضاعفات اللي احنا بنسميها التشمع، اللي هو بيعمل لي فشل كلوي. طيب أحسب الجرعة إزاي؟ الجرعة من 1 مللي جرام ل 2 مللي جرام في اليوم. يعني تقريبا كده بالحبوب المصري، يعني من حباية ل4 حبات، لأن الحباية نص مللي جرام. وبالتالي الدكتور بيقدر يقيم على حسب الحالة بتاعة المريض، هو محتاج حباية أو 2 أو 3 أو في بعض الأحيان 4 حبات في اليوم. وممكن نوزع الأقراص دي على مدار اليوم، عشان نتلافى المضاعفات بتاعة الكولشيسين. من أهم مضاعفات الكولشيسين المغص والإسهال، وده نادرا. ولو حصل زي ما اتفقنا بنقلل الجرعة خالص خالص خالص، وبعد كده نبتدي نزود بالتدريج على أساس إن الجسم يبتدي يتقبل مادة الكولشيسين. طيب هنفترض إن الحالة دي ما استجابتش للكولشيسين. حالات نادرة جدا اللي هي ما بتستجيبش، تقريبا حوالي 5% ما بيستجيبوش للكولشيسين. نلاحظ ان 65% الألم بيروح خالص خالص خالص، والمريض بيقول والله يا دكتور انا ما جاتليش الحالة من شهور او سنين. في حوالي 30% بيحصل ان الحالة تيجي على استحياء، وفي نفس الوقت ما تقعدش فترة طويلة. يعني الألم بيقل قوي قوي قوي، وبياخد فترة طويلة على بال ما يجي. طب وال5% بقى اللي هم ما بيستجيبوش للكولشيسين، احنا برضك بنديهم كولشيسين عشان نمنع مضاعفات المرض اللي احنا تسميناه التشمع، عشان ما يحصلش فشل كلوي. لكن في نفس الوقت بنديهم أدوية بيولوجية تانية بتساعدهم في التحكم في المرض. طيب بالنسبة للمريض دهوت، بنتلافى ان احنا نديله جريب فروت، بنتلافى ان احنا نديله ادويه زي الاريثروميسين او الدلتا زيم. الدلتا زيم ده بنديه في حالات ارتفاع ضغط الدم، او برضك الكيتوكونازول. المواد دي بنتلافى ان احنا نديها للعيان. طيب بالنسبه للمريض دهوت، احنا عرفنا ان المرض ده غير معدي، وعرفنا ان المرض ده اساسا بينتقل بطريقه وراثيه. طيب بالنسبه للمريض دهوت، احنا بنحاول بقدر الامكان نعمل له دعم نفسي، على اساس ان هو يتقبل الحاله المرضيه بتاعته ويتعايش معاها. زي ما اتفقنا ان ساعات الاولاد دول ما بيروحوش المدرسه بانتظام، او لما بيكبروا ما بيروحوش الشغل بانتظام. فيجب ان احنا نحاول بقدر الامكان نراعي الناس دهيت، على اساس ان هم محتاجين دايما الدكتور يبقى على متابعة مع الحالة بتاعتهم. انا بشكركم جزيل الشكر، ارجو ان كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.